أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع أستغفر الله يا متكبر يا مصور يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع أستغفر الله يا متكبر يا مصور يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا سلام يا عزيز يا مؤمن الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر الله أكبر يا قهار يا سلام يا عزيز يا مؤمن الله أكبر يا عزيز يا جبار يا قهار يا مصور الله أكبر يا رزاق يا عليم يا لطيف يا مجيب الله أكبر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع أستغفر الله يا متكبر يا مصور يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم أستغفر الله يا لطيف يا رؤوف يا رافع أستغفر الله يا متكبر يا مصور يا جبار أستغفر الله يا مجيب يا رقيب يا حسيب أستغفر الله يا كريم يا حكيم يا عظيم اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا